Mes chers amis, صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم. كاين واحد الشيء تفاجأت به، ويا ما تفاجئش، يعني هادشي نورمال. عند ليكيب ناسيونال تاع الجزائر، باللي هاد ليكيب ناسيونال داوها العرب كيما داو الجزائر، داو ليكيب ناسيونال. Il n'existe aucun pays sur la planète qui a nié ses origines, sa langue, son histoire, comme les Algériens. Yani, cette soumission, ce esclavage algérien est tout simplement pour faire plaire لربهم العرب. L'Algérie se montre, ou l'Algérien aujourd'hui se montre comme un bâtard, qui n'a pas des origines, où il se force pour devenir arabe. Il mange comme les Arabes, il fonctionne comme les Arabes, il réfléchit comme les Arabes, insoumis à quatre pattes, quoi. Il aime ça, il adore ça. والالجيريان قاعد يكذب على روحه qu'il a une équipe nationale de football. Mais si on regarde la réalité en face, on découvre que l'Algérie ne possède aucune équipe nationale. Aucune. Mais on n'a aucune équipe nationale. Les Arabes, les rois de pillage, سرقوا كلش. سرقوا الديانة اليهودية والديانة النصرانية وداروها إسلام. سرقوا التوراة والإنجيل ولصقوهم مع بعضهم وداروهم قرآن. سرقوا دي بي وسماهم لو بوتان، كيف يسميوها بالعربية. فوالا، سرقوا دي بي وسماهم دي بوتان، سرقوا دي كولتور، سرقوا دي سيفيليزاسيون، خدمتهم السرقة. Et donc, ça m'étonne pas, تاعي يسرق إنجاز تاع quelqu'un وينسبوا ليه. هاد السرقة هادو اللي جاو من الربع الخالي ما عندهم حتى حاجة. هما الربع الخالي صحراء، يعني صحراء واحد اللي يقدر يعيش فيها. خدمتهم غير السرقة، يسرق حاجة وينسبها ليه، يقولك راهي تاع العرب. دونك هما سرقوا الانجاز، تاع الفريق الوطني. Déjà la majorité des joueurs de l'équipe nationale, ils sont nés en France. Ils ont appris le football dans des écoles françaises. بعد جا السراق où il ose dire que l'équipe nationale ou bien les stars تاع l'équipe nationale يسميهم فخر العرب. ايوا، يسميهم فخر العرب. ليكيب ناسيونال الجيريان فخر العرب. علاه هما يسميهم فخر العرب وعلاه يسميو محرز فخر العرب؟ باسكو ما عندهم حتى فخر. العرب ما عندهم حتى فخر. Et pourtant il n'existe aucun joueur algérien qui est né en Arabie Saoudite. Il était formé en Arabie Saoudite. Les Arabes حبوا يسرقوا le travail et la fierté تاع les autres. هاد لي جوار هادو شكون اللي سهر عليهم؟ شكون اللي خدمهم؟ شكون اللي تعب عليهم؟ شكون اللي صرف عليهم؟ هي فرنسا اللي صرفت عليهم. محر شكون اللي صرف عليه؟ شكون اللي كبروا؟ شكون اللي علموا؟ شكون اللي ديبونسي عليه الدراهم؟ وين زاد؟ C'est la France. Donc, c'est la fierté de l'école française du football.
واش دخل العرب؟ واش دخل العرب في محرز؟ هذه هي، واش دخل العرب في محرز فخر العرب. جو سوي داكور يكون فخر الجزائر باسكو il joue avec un pays, il joue avec un pays qui a une souveraineté. Il a choisi de porter le maillot algérien. On peut dire la fierté de l'Algérie et la fierté de la France. بصح واش دخل العرب؟ علاه فخر العرب؟ علاه في التسعينات كي كان الإرهاب في الجزائر كانوا العرب يسميونا دي بيربر، كانوا متبرئين منا، كانوا مش دي بيربر، باربار كانوا يسميونا، يسموا وحوش، وكانوا يسميونا كيفاه كانوا يسميونا ديجا؟ كانوا يسميونا مخلفات الروم، سمحنا وني دي باتاق تاع لي روما. صار كي تكون حاجه مش مليحه يقولك نتوما دي بيربر. شوف الحاذقين هادو، كي تكون حاجه مش مليحه يقولك نتوما دي بيربر، بصح كي تكون حاجه متحوفه وباهيه وزينه ومنا يقولك فخر العرب. وسكي مينيرف موا شي لا ماجوريتي دي زالجيريان لي زيسكلاف تاع العرب اللي قاعدين يجريو وراهم زيد كلاب وما يضلوا يسبوا فيهم، عاجبهم الحال، يفرح ويقول كم قالوا علينا العرب احنا فخر العرب. يا ولدي اسمع ليا مليح، العرب ما عندهم اوكين ميزير، هما الاخرين تاع الكلاسه. تخيل الاخر تاع الكلاسه هذاك اللي يدي 0.2 موين، اللي عنده 0.2 موين شاك اني، ودوبلا الماتيرنيل 40 عام وهو يدوبلي في الماتيرنيل، ويقول عليك انت فخر العرب وانت تفرح به. قالها لك عربي الاخر لو ديرني. لو كان قالها لك امريكان، ولا قالها لك انجلي، ولا قالها لك فرونسي، ولا قالها لك المون، ولا قالها لك جابوني، ولا قالها لك واحد روسي، تما تفرح تطلع القيمه تاعك شويه. هادو الجزائريين، هادو خوتنا الجزائريين المغفلين، ما زالوا يمنوا بالأمويين. الأمويين عندهم قريب 13 12 قرن هكاك ملي مشاو، بصح الأمويين داروا الناس عبيد، بصح هاد الجزائريين ما زالت فيهم واش راح نفهم القيسلاش الاسم تاعها، مازالوا متشوقين للعبودية، يعجبهم الحال، مازالوا متشوقين للعبودية. كي يجي عربي ويضربوا بالشطرب ويقول له اسجد لي انا ربك، مازالوا مشتاقين لها هذه، مازالوا مشتاقين للعرب. إلي سكوندالو لو كان جيتو جزائريين تاع الصح، إلي سكوندالو que le maillot de l'équipe nationale algérienne est floqué avec la langue saoudienne. Il est scandaleux بلي المايو تاع ليكيب ناسيونال يتكتب بالدارجة تاع قريش، العربية هي الدارجة تاع القريش، طوروها الفرس، طورها سيباويه 2 سيكل ابخي لا مور تاع البروفيت. وهاد اللغة تاع السعودية هي في لازي سي تروفو نازي. علاه تكتب المايو تاع ليكيب ناسيونال بالدارجة تاع قريش، وهذه قريش والسعودية جايين في لازي، وحنا اون سي تروفو ان افريك ا دو با د لوروب. كون كتبتها بالاسبانيولية ولا بالايطالية ولا بالفرنسي حدانا، هادوك جيراننا وحدانا وعندنا تاريخ معاهم. وديجا علاه ما تكتبش لو مايو تاع ليكيب ناسيونال، وعلاه ما تكتبوهوش ديروا الفلوكاج بلا لونغ اوريجينال تاع الجيري، علاه ما تكتبوش باللغه التمازيغيه. شتو الاستعمار هذا وين دانا؟ كاينه حاجه فهمونا درك، فهمونا، هبطوا الدرابو تاع الجزائر، هبطوه الدرابو تاع الجزائر، هبطوه وطلعوا الدرابو تاع السعوديه. هذه هي يا بخي اون بارلغا بلو.
هبطوا الدرابو تاع الجزائر وطلعوا الدرابو تاع السعوديه، وقسما هذيك نحيوها، وليكون النشيد الوطني قسما ديروا النشيد الوطني طلع البدر علينا. ولا هذه هي، صارحوا رواحكم درك، خرجوا لها ديريكتيمون درابو تاع الجزائر نحيوه، طلعوا درابو تاع السعوديه، و النشيد تاع الجزائر هي طلع البدر علينا. Il n'existe aucun peuple sur la planète qui est méprisé par son gouvernement, et ce gouvernement algérien, c'est un gouvernement arabo-islamique. Dans la constitution algérienne, l'article 2, Din Dawla al-Islam. C'est un gouvernement arabo-islamique. Ce gouvernement arabo-islamique, il a fait quoi? Il a déshumanisé le peuple algérien de ses origines berbères. Donc, les Algériens, ils sont plus déshumanisés que les Palestiniens. Au lieu que nos joueurs défendent la cause algérienne, au lieu que l'équipe nationale algérienne défend la cause algérienne, les Algériens اللي قاعدين يسوفريو في الحباسات، ولي الجيريان اللي قاعدين يديفونديو على هذا حقنا، مش حقنا هذه. انا جزائري، انا امازيغي، وانت اللي قاعد تسمع فيها راك امازيغي، جدي امازيغي، انا جدي مش من نجد، جدي مش من لازي، جدي من لافريك دي نور. سي مون دروا هذا. لي زالجيريان اللي قاعدين يدافعوا لو دروا تاع ليدونتيتي الجيريان من 62. علاه ليكيب ناسيونال ما دافعوش عليهم، وجايين حاطيني لو كيفي هذاك، لو كيفي بالستيني، هاك يسميوه لو كيفي، شي با كيف يسميوه، لو كيفي بالستيني ولا لو شال بالستيني هذاك sur les épaules تاع chaque joueur de l'équipe nationale les jours de la rencontre Algérie-Mauritanie. واش معناتها هادي؟ زعما رانا نحبوا فلسطين، زعما فلسطين مظلومه، فلسطين مش مظلومه. قلناها لكم بليزيور فوا، جي في دي فيديو جي اكسبليكي سا، ما نعاودش نكسبليكي. فلسطين هي اللي ظالمه. تحبوا نبروفي لكم بالقران بالتاريخ كيما حبيتو، فلسطينيين هما اللي ظالمين اليهود. Puis le star du football algérien Riyad Mahrez, qui est d'origine berbère de Tlemcen, du village Bnissous. Ce sont des berbères zénites، والبلاصة هذيك معمرة بلي berbères zénites. وحداهم كاينين لي berbères تاع الريف. Il est né en France et c'est grâce à l'école française du Havre qu'il a appris le football. Puis واش دار؟ هز الدرابو تاع لا بالستين durant la récompense, c'est le titre du championnat d'Angleterre de la saison 2020-2021. Pour faire un soutien à la Palestine, au lieu qu'il soutient son peuple algérien, qui réclame son indépendance depuis 1962 du colonialisme arabo-islamique. Et la mafia arabe qui dirige l'Algérie. Le mot mafia entre parenthèses جا من عند العرب، جا من عند الأمويين. مافيا مخفية، كي كانوا هذا يقتل هذا، الخليفة الآخر يقتل الخليفة الآخر، كان قتلوا بعضهم، مازال درك يقتلوا في بعضهم. وحنا مازلنا نتبعوا في العرب وما حابينش نفهموا. لازم تفهم يا جزائري باللي الفلسطينيين عايشين خير عليك. روح شوف لي ستاتستيك. un palestinien il vit avec 500 dollars par mois, plus que 500 dollars par mois. Bon, l'Algérien
il vit même pas avec 20 dollars par mois. Déjà le problème تاع la Palestine c'est leur problème, c'est pas notre problème. كل بلاد عندها البروبليم تاعها. كي عدتو تدافعوا على الحق هك، وعلى ما تدافعوش على اليوكران داتها الروس، وعلى ما تدافعوش على الباسك اللي داتها الاسبان، وعلى ما تدافعوش على ليغلوند اللي داتها لونجلتير، وعلى ما تدافعوش ما بالكش كاين بلايص بزاف في العالم مظلومين، وما كانش الشعب مظلوم فوق الارض كما الشعب الجزائري، علاه ما تدافعوش عليه. الفلسطينيين هادو باعوا الارض تاعهم 1946. Puis ils profitent sur les aides humanitaires pour s'enrichir. À chaque fois يخلصوا لهم الدراهم يروحوا يرميو دي ميسيل على إسرائيل. إسرائيل واش دير؟ تصبر عليهم بعد الريبوست. سخان انت في الجزائر انت قاعد وميسيل يجي عليك باغ اكزومبل، يجي عليك من موريتانيا ولا يجي عليك من ليبيا ولا يجي عليك من تونس ولا من المغرب، تصبر تقول بون نكبر بالي خطرة زوج ثلاثة بخيتي لازم ديفوندي على روحك. من بعد هما يستناو غير كي إسرائيل تضرب ويبداو يبكيو للناس، يبداو يبكيو باش يطلبوا، وما خدمتهم غير الطريبة. هاد الفلسطينيين جامي خدموا وما يخدموش ومحال يخدموا، داروها صنعة. كي يخلصوا لهم الدراهم يطلقوا محريقة على إسرائيل، عم بالهم إسرائيل الباغي بوستي. من بعد واش يديروا كي تضربهم إسرائيل يوليو يعيطوا للعالم، ام ضربونا ام حقرونا ام دارونا ام هكا. ومن بعد الملاير تبدا تطيح عليهم، الملاير تبدا تطيح عليهم من لا سويد، من لا نرويج، من السعودية، من لا هولند، من الامريكان، من فوالا. هما قاعدين هكاك وعايشين لا بيلفي. هادو الفلسطينيين اللي عايشين في غزة، ما نحكيلكش على الفلسطينيين اللي عايشين في إسرائيل. كان مليون فلسطيني عايش في إسرائيل، خير عليك يا الجزائري. يسمى ils sont en train de profiter sur la démocratie، عايشين زي لي زوروبيان. كاين فلسطينيين في البارلمان إسرائيلي، كاين فلسطينيين دي بروفيسور في اليونيفرسيتي، كاين فلسطينيين دي ميدسان. وإسرائيل سي ان بي ديموقراط، عايشين فيه المسلمين، عايشين فيه المسيحيين، عايشين فيه اليهود، نورمال. وهذوك الفلسطينيين عندهم الباسبور إسرائيلي. هو كي فواياجي ما إنا با بيزوان تاع يحرق. بار كونتر نتا تحرق اللي قاعد تدافع عليه، إنا با بيزوان تاع يحرق. وبالباسبور إسرائيلي يروح وين يحب. نتا بالباسبور ألجيريان بنغلاديش ما تقدرش تدخل ليها. هذه هي اللي ما فهمتهاش فيكم انا، هذه هي اللي ما فهمتهاش فيكم. كيفاه انت بلادك مقودة عليها، انت بلادك مقودة عليها، بلادك مستعمرة، الشعب تاعك محقور، ما كانش الشعب محقور فوق الارض كما الشعب الجزائري. وانت راح هز لي الشربيطة هذيك تاع فلسطين وتجري بها زين مهبول وزعما ونام لي انا ما نحبهم ما يحبوني. انا ما نحب غير، انا نحب البلاد اللي عايش فيها هذه، جو في اون اوروب، نحب البلاد هذه اللي عايش فيها، ونحب مون بي اوريجين. فوالا، غير الزوج دول هادو ما نحب حتى واحد. ونحب خوتي الامازيغ. بوان على لين سا ساريت لا. اي ابخي نحب توت بيرسون اللي متوفرين فيه لي كاليتي هيومان، ويعرف يفكر ويعرف يخمم ويلي لوجيك ويلي بور لا فيريتي، il défend la vérité parce que il faut défendre personne. تحب تنجح في الدنيا هذه il faut défendre personne، il faut défendre la vérité. quand tu défends la vérité واحد اللي يقدر يغلبك. donc l'Algérien اللي قاعد يموت في البحر، مسكين حراك في لا ميديتيراني، هارب من ريجيم تيرانيك مبني. هذا الريجيم مبني على العروبة والإسلام. هذا الريجيم ما طاحش من السماء هكاك باش تفهموا.
هذا الريجيم هذا ما طاحش من السماء، اللي راسين تاعو اللي طلع بهم العروبة والإسلام، طالع بلي راسين تاع عبد الملك بن مروان، طالع بلي راسين تاع قطاعين الرؤوس، طالع بلي راسين تاع الخلفاء المجرمين، طالع بلي راسين تاع العروبة والإسلام. ما نقدرش نقول نزيد لك حاجة أكثر من هك. ما تبدلوا الحكومة ويبقى الريجيم كيما هك نفس الشيء، نفس الشيء. هاد الحكومة ما طاحتش من السماء، هاد الحكومة جاية من، طالعة من ان سوكل كولتوريل ماهوش تاعنا. سي با بوسيبل، ماهوش تاعنا، حاجة ماهيش تاعنا. السبع ما تقدرش تعطيه النخالة يوكلها، ما تقدرش تعطيه النخالة يوكلها. السبع النخالة عندها القوم تاعها اللي يوكلوها، والسبع عنده لاليمونطاسيون تاعو سبيسيال. الالجيريان عنده لاليمونطاسيون تاعو سبيريتويال. l'alimentation تاعو spirituelle c'est l'origine تاعو، c'est الأمازيغية. il faut appeler un chat un chat. مام ربي كتبها في القرآن، قالك وخلقناكم شعوبا وقبائل لكي تعارفوا. بصح كاينة حاجة juste une observation. لا بليبار تاع الجزائريين كفار وما عمبالهمش برواحهم. كيفاه انت ربي خلقك امازيغي، ربي خلقك امازيغي، وانت تقول له لا انت ربي ما تعرفش انا مانيش امازيغي انا عربي؟ كافر، كافر. هذه هي. رايح تهتم بفلسطين اللي عايشين خير عليك ومرفهين خير عليك، ولي زيكول تاع الفلسطينيين ماهمش كيما لي زيكول تاع الجزائر. والفلسطينيين مش دون شاك كارتي بانين 5 موسكي. حنا الجزائر زيدوا عليها واحد 20 طون تولي توت لالجيري دي موسكي، وما كفاهمش الحال. ين موسكي عنده ين موسكي، وفي الخدمه لازم ديرلو البلاصه وين يصلي، وين يروح يخرع لازم ديرلو البلاصه وين يصلي، وين يقريو هادوك اللي داروا قراب لازم يصليو في ليكول وبنعرف كيفاه، وين يتحرك لازم ديرلو موسكي يصلي بها. هيا روحوا فريوها نتوما درك. دونك خمم على الجزائري هذاك اللي مات في البحر، خمم على الجزائري اللي ما عندوش لو مينيموم دو برودوي اليمونتير، اللي ما عندوش الزيت، ما عندوش الحليب، et j'en passe. Comparé à un Palestinien, il a un niveau de vie supérieur que l'Algérien. Le Palestinien, il se soigne très bien. Le Palestinien ولدو يقرا dans de très bonnes écoles. Le Palestinien عنده الدراهم. وشنو ما هما يسون مالا كما قلتها لكم auparavant، هما كيخلصوا لهم الدراهم يروحوا يظلموا إسرائيل، كي ترمي عليهم بومبا ينعتوها، يجيبوا لك يساف جوي سور لي سونتيمون، يجيب لك طفل مبليسي وينعتو لك في لي كاميرا يجريو باش كل ما ينعس لك الولاد يلعب لك على لي سونتيمون. اي بان بيان سور سي اون افير لوكراتيف، الدراهم يطيحوا كي النو. دونك lever le drapeau palestinien n'est qu'une hypocrisie pour distraire la population et leur faire croire que Israël est notre ennemi. Et pourtant, notre pire ennemi, ce sont les Arabes. شكون اللي حطم الجزائر؟ هما العرب. مادام ما تعرفوش العدو تاعكم، مادام ما تعرفش العدو تاعك، تبقى ديما عايش في لا ديفات. ديما نهار تفيق وتعرف شكون هو العدو تاعك الحقيقي، تما تقدر تقول باللي راح ندير الاستقلال، وتقدر تقول باللي راح نبدل الحكومة، وتقدر تقول باللي راح ندير دولة متقدمة. Enfin, pour conclure, l'équipe nationale algérienne n'appartient plus aux Algériens. C'est un butin,
c'est un butin de guerre des Omeyyades qui appartient aux colons arabes. Voilà, l'équipe nationale algérienne, غنيمة غنيمة تاعهم، ولات فخر العرب، محرز ولا فخر العرب. كي تكون حاجة مليحة ديما فخر العرب. بصح نتوما ما نتوما سكوكم كيما يسك الداب، كيما يسك الداب مولاه، سكوكم نتوما باقيين تجري وراهم. نورمالمون لو كان جا لو غوفرنمون الجيريان il représente les Algériens، تاع واحد يقول الفريق الوطني فخر العرب، انا نعيط لومباسات تاعو نقول له واش دخلك انت، سما تاتوشي على سوفرانتي الجيريان، تاتوشي على سوفرانتي الجيريان، ماهوش فخر العرب، هذا فخر الجزائريين بوان على لين. ونقدروا نزيدوا معاها شويه فخر لي زيكول فرونسيز دو فوتبول، واش دخل العرب. بصح لا غالب، لا غالب، الدولة بلادنا مستعمرة، وكم تشوفوا هاي هادي سي غون بروب بلي بلادنا مستعمرة. بلادنا مستعمرة حاكمينها العرب، هما غير يرقدوا فيكم بالاستعمار الفرنسي وإسرائيل ومنا باش ما تفيقوش. بصح الاستعمار الحقيقي اللي حاكم الجزائر هما العرب. المهم نخليكم يا لا بروشان فوا ان شاء الله، وربي يفيقنا. هذا واش نقول، ربي ان شاء الله يفيقنا، ولازم لازم لازم تفيقوا، فيقوا فيقوا فيقوا، باسكو مادام راقدين نرقدوكم بالمساجد والدين والإسلام وفيها قولين وانا العبد الضعيف واقسم بالله والهفات هادوك، اللونغاج تاع لي زيبوكريت هادوك، رقدوكم عاد نيمبورت كيل بي يجي يدير كلينيوطون يفوت عليكم، وبقاو كيما هك. المهم مع السلامة، أزول، يا لا بروشان، أو revoir.